ها؟ صور صور. يا محمد شو عاملين بالبيت؟ لا عم يخرب بيتهم مكسرين وتكسير. ليك الخزانة كسر ابوابها، التخت كاسر، المفرش. صور صور هون، صور هون. ليك ليك العمى قلبينا هاي كلياتها. إيه. وين التلفزيون؟ بقلبها صح. العمى ليك والله منيح معلقين القرآن، غريبة. ما لقينا. كان شي واحد بس. غريبة ما ملقين. التلفزيون وين كان؟ هون تحت. ليك ليك صحيح كان صيب هون. ليك التلفزيون. شو صور؟ لقينا كل هاي؟ شيلوا شيلوا على ما في شيء غير بيسرق. بس هو اوضه ضيوف خلاص. كان يمكن بيسرق. فوق فوق. العمى ليك كمبيوتر. شاشة شاشة. هلا هاي هيك. شاشة. العمى شو هالحيوانة؟ انتظر شوي بالصورة. هون هون هون. صور مدخل هيك هيك تطلع هيك لعند شو اسمه. ليك الدفاي جوا كاسرينها. انه هاي العليقة ليش مكسرينها؟ يعني شو بده يكون فيها؟ تعال تعال. تعال صور صور. يلا خلاص يلا روح. تفضل تفضل. هون بس خليه يطلع اول شيء. اطلع يلا اطلع.